65 حبه fond de tarte راكي رايحة توجديها هذا رمضان بواحد la pâte تجي كاطو اللي راني معتمدتها منذ سنين. هنا عندي margarine Opaline، هذه Gâteau Max، هذه هي الصح في الوصفة. Puisque راح ندير 65 حبه درت 500 غرام، 250 وزدت 250. نتوما تحبوا تقسموا الكمية على زوج كيما تحبوا. درت كاس تاع الزيت، كاس تاع sucre glace، la vanille، 4 حبات تاع ولاد الدجاج، ونضرب بال batteur حتى تحصلوا على خليط يكون هكذا كريمي. وبداو تزيدوا الفرينة بشويه. هنايا اذا درتو 250 غرام ديروا مغرفه صغيرة تاع خميره، وإلا درتو 500 كيما انا ديروا زوج مغارف صغار على راس المغرفه، حتى تحصلوا على عجينه كيما هكذا تكون شاده روحها وما لا تخلوها تريح، اخدموا بها مباشره. انا راح ندير لكم زوج اشكال. نحب الشكل الاول هذا اللي جاي مثلث، يجي به بالقطاعه ديالو. شوفوا كي يتعمر بالفاكهه شحال شباب. عندي تانيك هادوما les cerceaux. المهم les fonds de tarte، اي حاجة عندكم استعملوها، ولا استعملوا هادوما اللي كامل عندكم على بالي. المهم حلوا la pâte تاعكم، لازم ديروا papier cuisson من تحت خاطرش تتفتت وبزاف طريه. سعفوها بهذه الطريقة وكلش راه موضح في الفيديو. سيو رققوا الجوانب قد ما تقدروا وتعبزوا لتحت باش الشكل يجي على حبه، يعني تاخذ شكل cerceau. وبالنسبة لهذوك تاع cerceau، شوفوا الطريقة كيفاش بزاف سهلة البنات. هي طريقتي اللي نخدم بها، soit كي تكون عندي commande، soit كي كان عندي حانوت، ما نبدلهاش. Voilà، حطوا الجوانب هكذا، même يتفتتوا لكم معليش، عبزوا مليح الجوانب كامل ونحوا زايد بالموس. لازم تخلوهم فريجيدار يريحوا واحد نص ساعة ولا يباتوا ليلة كاملة باش تدخلوهم يطيبوا على 160 درجه من التحت، وهكذا ما يتنفخوا لكمش في الوسط، وهكذا يشدوا لكم كاع رمضان.